اي حتى ان كان يهرم او يضعف حيلنا وينبي او لا نقدر نحرك راس او لا نقدر نحرك او لا نشوف ولا نسمع صوت او تسندنا وسعادة موت باخر نفس يحسبنا صحنا بك آمنا يا حسين بضمايرنا صحنا بك آمنا يا حسين بضمايرنا احنا بك آمنا هي لا صحت عواطفها لا دعوة مجرد راي هذه من مبادئنا صحنا بك آمنا على سيرة عقايدنا نحبكم يا